السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في القناه. اليوم بغيت نوجد عندي شي خبيز بحال هكا parisien شايط، قطعته ووجدت ليه نص لتر د الحليب، 4 د البيضات، الفرماج محكوك احمر، داك القزبر معدنوس، ودريس تاع الثومه، وشوية تاع الزعتر، وواحد شوية ديال البزار، وشوية الملحه. وغادي تخلط كل شيء كامل، غيتخلط البيض وكل شيء غيتخلط، حيت هذه غندخلوها للفران، اقتصاديه. واللي تيشيط لي بحال هكا ال parisien ما يلوحوش، مع الظروف هذه راه حتى حاجة ما كتلاح. وتشدو ديرو كيجي زوين بحال هكا ال goûter الوليدات، بحال هكا يجيو من المدرسه، والله حتى زوين ورائع. انا دابا غادي نصايبو، غادي نشاركو معكم باش ندخلو للفران وغادي تشوفوا كيفاش جا. ها هو كتستفو دابا في اللاطه، كدير عليه حتى شوية ديال الفرماج وريقات. كتغمسوها هكا في داك كيجي زوين ملي كيدخل الفران كيتحمر، كيجي واعر بزاف. هانتوما معنا حتى نساليو وغنقادو ندفعو الفران وغنوريكم كيفاش جا. هذه هي اكله سريعة وزوينه ال goûter او الفطور كاع مع الصباح، زوينة. هانتوما كيجي زوين بحال دابا الواحد كياخذ ال parisien كياكل منه كيبقى ليه، غتجمعيه تكوني قاعدة واحد الوقيت تقطعيه وكانوا تخليه في ميكا، جمعية وحطيه في الثلاجة. ملي تكوني ما كاين ما ديري، ما كاين لا خبز لا والو، تنوضي تصاوبي هذا وكانوا تعمريهم بحال هكا ودفعيهم الفران يطيبوا، راه كيجيو زوينين من داكشي الرفيع. انا جربتهم عجبوني قلت نشاركهم معاكم. صافي هو هذا بعد ما صاوبناه وستفناه في اللاطه كامل. دابا غادي ندخلوه للفران يطيب تيتحمر، ومن بعد غادي نوريكم كيفاش جا. وهادو اللي شاطوا ليا شديتهم درت ليهم الزبدة، درت ليهم سنيده الفوق، هادو حلوين وهادو مالحين. وهانتوما تابعونا تيطيبوا ان شاء الله ونوريكم كيفاش جا الديكور ديالهم باش ما تضيعوش داك الكومير اللي كيشيط ليكم. وهذا هو الشكيل ديالهم بعد ما طابوا، هما هادو كيجيو واعرين، يجيو من داكشي الرفيع محمرين حتى على هاد الشكل تحمروا، ها هما ورطبين وبالصحه والراحة. وكنتمنى حتى نتوما ديروهم ساهلين ما واعرينش، غير كنتوما تحضروهم. شاركوا في القناة وبارطاجيو مع الأهل والأصدقاء ويوصلكم كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله.